اتصال هاتفي بين رئيس الولايات المتحدة وقادة حلف شمال الأطلس الناتو هي مكالمة ربما سيذكرها التاريخ كثيرا، ليس فقط لأنها تتزامن مع الغزو الروسي لأوكرانيا، بل لأنها أقرت حدثا لم يعرف التاريخ مثله من قبل. لأول مرة حلف شمال الأطلس يفعل قوة الرد السريع لمواجهة تهديدات الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، واستعدادا للرد سريعا على أي تطور بعد انطلاق العملية العسكرية الروسية في أوكرانيا، وتجنب أي توسع للحرب إلى أراضي الدول الأعضاء بحلف الناتو. ما حدا بالأمين العام لحلف شمال الأطلس يانس ستولتنبرغ تحذير موسكو من رد مدمر حال دخول أراضي دول الناتو، بعد تعزيزات قدرات الحلفاء على الردع والدفاع وتفعيل خططه الدفاعية مع نشر عناصر من قوة الرد التابعة له. فما هي قوات الرد السريع التابعة للناتو؟ ولماذا قد يخشاها بوتين؟ الرد السريع المدمر. منذ تأسيس حلف شمال الأطلس ناتو عام 1949 كحصن ضد الاتحاد السوفيتي السابق، تم إقرار وجود قوة تسمى قوة الردع السريع، بحيث يكون عناصرها من نخبة النخبة ومسلحين بأحدث وأكثر الأسلحة تطوراً وفتكاً. كما يجب أن تضم هذه القوة صنوف أسلحة واختصاصات متنوعة، ما يعني بأنها جيش مصغر بقوة أضعاف حجمه. وتضاعف عدد القوات بشكل كبير منذ 2014 بعد ضم روسيا لشبه جزيرة القرم، حيث تضم قوة التدخل السريع اليوم 40,000 جندي، ومحورها الرئيس القوة المشتركة المسماة VGTF، وهي القوة الضاربة بفرقة الرد السريع، ومكونة من 8,000 مقاتل بقيادة فرنسا حالياً، وتضم لواء متعدد الجنسيات وكتائب مدعومة بوحدات جوية وبحرية وقوات خاصة. ورغم التوترات والحروب التي حدثت منذ تأسيس حلف الناتو، إلا أن قادة شمال الأطلس لم يشعروا بخطر داهم كما يشعرون به اليوم. محد بالحلف أول مرة تفعيل قوة الرد السريع التي تتميز بحسب قيادة الناتو بمرونة وبمصداقية قتالية تمكنها من الاستجابة للأزمات الطارئة في غضون 5 أيام تقريبا، لكنها قادرة أيضا على الانتشار في غضون 48 ساعة عند الضرورة. خطة الانتشار. بعد قرار الناتو تفعيل قوات الاستجابة للأزمة في أوكرانيا، شرعت الدول الأعضاء في الناتو إرسال عدد متزايد من قواتها في عدد من مناطق الحلف، حيث أعلن الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون قرار تسريع نشر مئات الجنود الفرنسيين في رومانيا، وإرسال كتيبة جديدة إلى إستونيا في إطار الانتشار المتقدم للحلف. كما أعلن البنتاغون إرسال لواء مدرع إلى ألمانيا، ما سيرفع عدد الجنود الأمريكيين المنتشرين في أوروبا إلى 100,000 جندي. أما بريطانيا فقد أعلن رئيس وزرائها بوريس جونسون أن المملكة المتحدة مستعدة أيضا لزيادة دعمها العسكري لحلف شمال الأطلسي الذي بات يضم اليوم 30 دولة اتفقت جميعها على إرسال مزيد من القوات لشرق أوروبا وتفعيل الخطط الدفاعية للرد على مختلف الحالات الطارئة وتأمين حدود الدول الأعضاء في الحلف الأطلسي، خاصة أن دول الأعضاء عدة في حلف شمال الأطلس على رأسهم فرنسا أعلنت رغبتها في المضي أبعد في الرد على موسكو مع وصول المعارك إلى مشارف العاصمة الأوكرانية كييف بعد أيام من بدء غزو القوات الروسية ضد أوكرانيا وتنفيذ ضربات جوية وإرسال جنود إلى عمق أراضي هذا البلد، بعد أسابيع على فشل جهود دبلوماسية في ردع بوتين عن شن العملية العسكرية التي كان سببها الرئيس محاولة روسيا منع أوكرانيا من دخول الناتو. محد ببوتين تعجيل الحرب التي لو دخلها ضد أوكرانيا وهي عضو بالحلف لكانت دول حلف شمال الأطلسي ملتزمة بموجب نظام الدفاع الجماعي بالرد على أي هجوم من قبل أطراف خارجية، ما كان سيعني حربا عالمية ثالثة بين قوى عظمى ونووية،
خاصة وأن الولايات المتحدة وبريطانيا وفرنسا الثقل الرئيس للحلف، فيما تبقى الاحتمالات قائمة بتدخل حلف شمال الأطلس بالحرب والوقوف بوجه روسيا، ما يعني حربا قد تضع نهاية سوداء للبشرية التي نعرفها.